هيدي أول سيلفي بعملها بحياتي. خيي شو راس مالها؟ إنه جيب كيس أسود وكيس أزرق وزتهم فيها. ما خلي راسك يفرز، ما بدها أكتر من هيك.